نتشرف باسم حضرتك. أنا حسام بن جايد، مدير الفرع الجهوي متاع شركة الطاقة الخضراء جرين باور كومباني في الشمال الغربي متاع تونس. ما شاء الله. حضرتك شايف الزراعة بتمثل ايه للوطن العربي؟ هو أنا جاي من وسط فلاحي، يعني أنا الأب متاعي مهندس دكتور متاع فلاحة، يعني هو أصلا العمل متاعه يعني إنه تربية الأبقار، تسمين العجول، وإنتاج زيت الزيتون البكر الرافع البيولوجي. ما شاء الله. اللي هو الطبيعي يعني بدون اي مدخلات كيميائيه. نشوف اللي المستقبل معناتها هو الاصل الحاضر جاي من الماضي، باش احنا نجمنا كبشر كبنو ادم اللي موجودين تو. السبب وجودنا هو الزراعه اصلا، ومستقبلنا راهو في الزراعه. يعني انا نشوف انه زراعاتنا هي سبب حياتنا وسبب حياه الكره الارضيه ككل. لانه انا نخدم في الطاقات المتجدده، يعني نحكيو على البصمه الكربونيه. احنا قاعدين نلوث، والشجره هي اللي قاعده تنظف. الحشيش هو اللي قاعد ينظف في الانبعاثات اللي احنا قاعدين نعملوا فيها. لذا اخترت مجال صديق للبيئه، ونشجعوا المزارعين باش ينقصوا من الانبعاثات من استعمال التيار الكهربائي وغيره، ويستعملوا الالواح الشمسيه، وحتى اصحاب المنازل وغيره. يعني مش كان الفلاحين مش مقتصر على حد، كل الناس تقدر تعمل كده، ولكن الزراعه هي الاصل. يعني انا نقول لهم امي هي الارض، وسبب حياتي هو اللي يخرج ما ينبت من الارض. والانسان خلق من طين والتراب، يعني أكيد. كلنا تراب وميه، فاحنا اساسها. تمام. لو قلنا ان في نوع محصول معين او زرع معين انت مغرم بيه، يعني بتحبه جدا وبتحب الزراعه بشغف، هو الزيتون. انا يعني نحب الزيتون بصفه رهيبه، يعني حتى لما نكون مار جنب بستان نتاع شخص ما نعرفوش، نشوف فيه غلط نحبس ونمشي ونعطيه النصيحة. لأني أصلا في دراستي درست يعني على الأشجار المثمرة من ما قبل الغراسة حتى مرحلة الإنتاج. حلو. يعني هذا كله تخصص معناتها قريته، يعني تخصص ثانوي، لأني أنا الباك جراوند نتاعي اي تي. حلو. يعني عندي ثلاثة الحاجات هذوما. يعني شجرة الزيتون هي شجرة مباركة مذكورة في القرآن، وزيت الزيتون انتم تعرفوا اللي هو مفيد. نعرف مفيد جدا جدا جدا. ولا استطيع العيش في مكان لا يوجد فيه الزيتون. ان شاء الله. طب في مشكلة بتقابل المستهلك او الشخص اللي بيشتري الزيتون او زيت الزيتون، بيبقى عنده مشكلتين. اول حاجة ما بيبقاش عارف يفرق بين الزيتون ده هل هو فعلا اصلي ولا لا، هل ده بكر وهو ده المكتوب عليه ولا لا. فهل في حاجة نقدر نفرق فيها بين انواع الزيتون؟ الاصل في الشيء، يعني انت باش تشتري حاجه معلبه، المعهد العالمي لزيت الزيتون